السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتكلم النهاردة عن موضوع جديد وهو ال starting view. ال starting view ديت بتبقى مثلا cover أو بختار view مثلا معين، يبقى هو ال starting view. أول لما أجي أفتح الموديل، أول حاجة تظهر لي هو الفيو ده، يكون مثلا صورة ريندر المشروع وتحتيه بيانات المشروع. أو بتبقى حاجة ستاندر للشركة، يعني يبقى هو بشكل معين، مثلا إن إحنا بنعمل الفيو ده او كده. فاحنا ازاي بعمل الستارتنج فيو؟ ان انا اتحكم فيها. اول حاجة اروح على قائمة مانج، وهلاقي في هنا ستارتنج فيو اللي هي الايقونة دي. هو بيقول specify the views that first displays when you open the model. If worksets are enabled, after you save this setting to the central model, it will be shared بيقول local models. يعني انت لو عملت الموضوع ده وعملت synchronize، والجماعة اللي شغالين معاك على نفس الموديل اللي عملوا synchronize، هيبقى ده الحاجة اللي هتظهر لهم. طب هضغط عليها، هو بيقول لي بقى select a starting view. ايه هو الفيو اللي انت عاوزه؟ عاوزه اخر حاجة. هو بيقول لي ان انت عاوز اخر حاجة انت كنت فاتحها. يعني مثلا لو انا فاتح الفيو ده اخر حاجة، وجيت افتح الموديل وقفلت الموديل وجيت افتحه من جديد، هو ده اللي هيظهر لي، ولا عاوز حاجة تبقى معينة. فأنا ممكن مثلا أختار أي حاجة. ممكن مثلا تبقى أي بتاع فيو مثلا ده 3D مثلا، وأقول له أوكي. فهو يبقى أول فيو اللي أنا ببقى مصممه، وحاطط فيه الصورة الريندر وحاطط فيه البيانات بتاعة المشروع وهكذا. فهو من الطريقة دي من مانج، ومن هنا من ستارتنج فيو بتحكم سواء أنا عايز حاجة ثابتة أو عاوز تبقى حاجة آخر حاجة أنا فاتحها في المشروع last view. بس كده، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.